ला शरीक लहू फिल तदबीर शहादतुल वहदा कबीरा तक़दीर ونشهد أن من هو سند الورى سيدا مسيدا أعبدا أكرما أجملا أجدلا صاد الورى أكبر الخلائق سيد الملائكة مبين الحقائق أجدر الورى أنور الورى أكبر الورى أمر الورى أنور الورى قدوة الورى أسوة الورى أمدة الورى بشيرا ونذيرا صاد الخلق على الإطلاق سجدا نبيا ومليا دريا مكيا مدنيا درا يتيما بهرا مهينا كتابا مبينا محمدا امينا ناظم الجدر قاتل الكفر باغي البشر حاضر النظر نادما خادما جادما عالما عليما حسيبا وسيبا نسيبا عجيبا نجيبا عجيب الحاشيتين نسيب الفارقتين إمام الهارين والحرمين والدارين والعينين والأمان هم المبعوث هو المحمود هو الممنون هو المحمود بسراج المنير. بسم الله الرحمن الرحيم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مدمر لا ولا مقابل لا ولا مناظر لا ولا من الذل ولي لا ولا نزيد لا ولا ولد جلد نزب عزب عيب طيب خطب خيط سيط لا ولا نزب جزم لا ولا نزابة لا ولا إجازة لا ولا نزابة لا ولا مزيل مخيل ولي من الذل جزيل أزيل فريق جريك طريق لا فلا نظم لا ولا إذم لا فلا غصم لا ولا جزم لا ولا نصر لا بنان لا عدو لا ختم لا خطف لا عين لا بنين لا ثم نشهد أن سيدنا سيدة تتمة دوراننا رونق جدراننا هادي سبيلنا راضي خليلنا بوحدة رب الجليلنا عاد نزيمنا در
दुर्रन यतीमना खज़मन जसीमना नज़मन अमीनना अहमदन अमीनना बादर मुबीनना नाज़िर जदीमना शाहिद इला सिदरतुल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मअवा सुम्मा दना फतदल्ला सुम्मा दना फतदल्ला सुम्मा दना फतदल्ला फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना सुम्मा औहा इला अब्दिही मा औहा ثم نزل وبدل وبشق وشدق ونزق وبطق وفتق ثم نشهد أن سيدنا سيد محمودنا في مقام محمودنا أقبل جسيمنا عادي نديمنا فحلوتنا محافل الآمرة الباهرة الجاهرة سنة المتقنة المزمنة الجاثمة أقبلة المحافلة الجاملة القادرة القاهرة الجادرة النادرة أدبة معذرة اللهم نشهد أنه رسولك ودليلك وأمينك وكهيلك محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد نبينا محمد رفيق أرفقنا محمد شفيق أشفقنا محمد جميل أجملنا محمد حبيب أحببنا محمد كهيل أكهلنا محمد أمير آمرنا محمد نظامنا محمد إمامنا محمد إمامنا محمد إكرامنا محمد قرآننا محمد بياننا محمد حجتنا لجتنا عظمتنا شوكتنا قوتنا طاقتنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جمال جمال محمد كمال كمال محمد مال أهل محمد آل آل محمد قال قول محمد جسم نسم بسم اسم رسم نظر أدر بدر روضة قبر محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه وصلوا
और अजीज भाइयों, माज़ मुखलिस मुस्लिम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मुसलमान कौम जदा बिगड़ जाए उस वक्त